try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو نشوفوا الكوريجي ديال واحد ليكزامان ناسيونال ديال ديال سيسيون نورمال 2013 وبالاخص ليكزيرسيس 5. كما تلاحظوا انه عليه 8 بوان. شكون اللي عليه 8 بوان بلا ما نقول لكم؟ فهي ليتود دو فونكسيون. بالنسبه ليتود دو فونكسيون لان هي تاخذ لنا اكبر نقاط بالنسبه ناسيونال بالنسبه لماده الرياضيات. فعطينا ديال لا فونكسيون، عطينا الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار. نبداو على بركه الله باول كيسيون. اون باس لا بروميير كيسيون هو 1. اش قال لي؟ قال لك مونطري كو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اف دو اكس ايكال بلس لانفيني. عطاك عليك 0.25 سا فو دير راه ساهله مالا بزاف. اول حاجه نديرو واحد بتي ريفيزيون بالنسبه لليميت اوزيال بالنسبه ليكسبونسيال اوف فوازناج بلس لانفيني. عندنا لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكسبونسيال ديال اكس ايكال بلس لانفيني، ولا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكسبونسيال دو اكس سور اكس على لا بويسونس ان افيك ان ابارتيان ان ايطوال ايكال بلس لانفيني. وقلنا تنقولوا ان وحده ماشي ليميت اوزيال ولكن تنسنجوها انطلاقا من ليميت اوزيال. شنقول لها عندك لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال لانفيرس ديال هادي، الا عندك اكس على بويسونس ان سور اكسبونسيال دو اكس راهي في الحقيقه هي لانفيرس، تولي لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 1 سور اكسبونسيال دو اكس سور اكس على بويسونس ان. اكسبونسيال دو اكس سور اكس على بويسونس ان هي ليميت اوزيال اوف فوازناج بلس لانفيني ايكال شنو؟ ايكال بلس لانفيني. ولا عندك نومبر سور لانفيني تنعرفوا بانه ايكال 0. واش نقولوا جينيرالمون ان اكسبونسيال ديال بلس لانفيني ايكال بلس لانفيني. صحيح. قلنا اول حاجه on montre ولا on calcule la limite on montre que la limite de plus l'infini de f de x égale à plus l'infini. J'allais start on voulait on a la limite de plus l'infini de f de x égale à la limite de plus l'infini. نعوض بلا فونكسيون اللي عطيناها شحال هي x moins 2 carré fois h fois l'exponentielle de x. فاول ايطاب بالنسبه لا ليميت هي ليطاب ديال اش؟ ديال الغومبلاسمون باش نشوفوا واش فورم ديتيرميني او بيان ان ديتيرميني. تنعرفوا وقت نكونيو بان اكسبونسيال ديال بلس لانفيني هو شحال؟ هو بلس لانفيني ليميت ايزيه. هنا نجي نغومبلاسي اكس باش نغومبلاسيها بلس لانفيني نزيدها واحد النومبر او بيان نقص منها واحد النومبر تتبقى بلس لانفيني. يعني هذا شحال يعطيك؟ بلس لانفيني لا بويسونس بير ما يكون بويسونس بير ولا ان بير ما تعطاش منه تيبقى بلس لانفيني. وتنكونيو بان البرودوي ديال دو لانفيني هو لانفيني، برودوي ديال لانفيني فوا لانفيني هو لانفيني. وتدخل لوا دو سين، يعني الا كان عندهم ميم سين تكون بوزيتيف، كان عندهم ديفيرونس سين تكون اش؟ نيجاتيف. يعني اش ايكال ديريكتومون ايكال بلس لانفيني. ولكن صافي ما يمكنش تبقى ايكال بلس لانفيني وتاخذ واحد النقطه، نو خاصك ضروري دير الجوستيفيكاسيون كار تقول لي كار لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكس موان 2 ايكال بلس لانفيني. حتى الا بغيت تدخل الاوكاريره صحيحه لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اكسبونسيال ديال اكس ايكال شنو؟ ايكال بلس لانفيني. دو اش؟ دو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اف دو اكس ايكال شنو؟ ايكال بلس لانفيني. ساهله مالا 0.25. On passe la question 1b. بالنسبه لا كيسيون 1b عندنا دو كيسيون قال لك مونطري كو وديدوير. نبداو ب مونطري كو. نقول لهم نقراو لا كيسيون بعدين. قال لك مونطري كو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اف دو اكس ايكال شنو؟ ايكال بلس لانفيني. Et on déduire que la courbe CF admet en plus l'infini un branche parabolique. اش قال لك؟ برانش بارابوليك. علاش قال لك برانش بارابوليك؟ لان خرجنا حسبنا اف دو اكس على اكس يا اما تعطيك زيرو يا اما تعطيك لانفيني، بجوجهم تيعطينا برانش بارابوليك. الوغ دون بريسيدرا لا ديريكسيون عطينا عليها 0.5. الوغ يعني مونطري كو عطينا عليها 0.25 وهذه عطينا عليها شحال؟ 0.25. نبداو بلا بروميير كيسيون. عندنا 1 بي. On voulait, on montre que la limite de plus l'infini de f de x sur x égale à non égale à plus l'infini. Allez, aujourd'hui on voulait on a la limite de plus l'infini de f de x sur x égale à la limite de plus l'infini de x moins 2 carré
فوا ليكسبونسيال دو اكس سور اكس. حنا عارفين بان اف دو اكس يلاه عطاتنا شحال بلس لانفيني، ولا شدينا الدينوميناتور اكس رومبلاسينا بلس لانفيني ولا عندك بلس لانفيني، واش نكونيو بان الا عندنا لانفيني سور لانفيني فهو اش فورم انديتيرميني. يعني في اتونسيون اش خاصني ندير؟ خاصني ندير شي لقطه هنا تنغوغارديو بان سميتو بان ليكسبرسيون في النيميراتور فيه برودوي. يعني نورمالمون هاد ليكسبرسيون مكتوب سو فورم اش ا فوا بي سور سي. يعني خصنا ضروري نفرق الدينوميناتور. بالنسبه للفرق الدينوميناتور ديال البرودوي ممكن نفرقوه على شكل 3 في دو ميثود، يا اما ا فوا بي سور سي او بيان ا فوا او بيان ا على سي على سي فوا بي او بيان ا على سي فوا اش فوا ا بي. يعني اش تولي عندك هذا؟ تولي عندك هي لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال انا من احسن حاجه نشد اكس ندير عند اكسبونونسيال. علاش؟ باش نطيح في ليميت usuel au voisinage de plus l'infini. يعني تولي عندك هي x moins 2 tout carré fois l'exponentielle de x sur x. هذا احنا عارفين انه يعطينا بلس لانفيني، وهذا ليميت usuel. ليميت usuel au voisinage de plus l'infini شحال تعطينا؟ هو بلس لانفيني. الوغ لا برودوي ديال بلس لانفيني يبقى لك بلس لانفيني وندير لي جوستيفيكاسيون كار اش car la limite ديال بلس لانفيني ديال x moins 2 tout carré égale à plus l'infini، وعندك la limite ديال بلس لانفيني ديال exponentielle de x sur x égale plus l'infini. donc la limite ديال بلس لانفيني ديال اش؟ ديال f de x sur x égale شنو؟ égale à plus l'infini. جاوبتي على هادي عندك 0.25. دابا نمشيو للديدكسيون. بالنسبه للديدكسيون كيف العاده déduction صاي. بالنسبه للديدكسيون شنقول لك؟ يعني راه نعطي انتربريتاسيون جيومتريك ديال هاد الغوزيت. اش نقول لك؟ نقول لك اون ما خصنا والو. دائما ديدكسيون ديدوغ متر جيبها من لا كيسيون بريسيدون اللي عندي قبل. اون اش لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال اش؟ ديال اف دو اكس سور اكس ايكال بلس لانفيني. شنو هو الانتربريتاسيون ديالها؟ Alors, CF admet une branche parabolique. يعني عندنا branche parabolique. Les branches paraboliques, c'est la même. Parabolique. ديريكسيون ولكن ماشي ديريكسيون لاكوت كما قال واحد الفنان ديالنا. ديريكسيون اش؟ ديريكسيون لاكس ديال اش؟ قلنا الا حسبنا اف دو اكس على اكس بالنسبه لي برونش انفيني، فالا حسبتي اف دو اكس على اكس خرجت لك زيرو فهو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. اما الا خرجت لك لانفيني بلس ولا لانفيني تكون بلس ولا موان فهو ديريكسيون لاكس دي زوردوني. يعني هذا ديريكسيون لاكس ديال اش؟ دي زوردوني. l'axe des ordonnées au voisinage. واش قال لك au voisinage ولا قال لك on؟ قال لك on. راه on ولا au voisinage c'est la même chose. قلتي on plus l'infini ولا قلتي au voisinage plus l'infini c'est la même chose. قال لي هو هنا on قول لي هنا on، قال لك au voisinage قول لي au voisinage. حنا نخسروا شي حاجه on plus l'infini. صحيح. إذا حسبنا f de x على x عطاتنا 0 فهو سي f admet une branche parabolique direction l'axe des abscisses 0 l'abscisse 0 l'abscisse 0 l'abscisse. إذا حسبتي f de x على x وعطاتك l'infini فهو سي f admet une branche parabolique direction l'axe des ordonnées. يعني 0 l'abscisse l'infini les ordonnées. يعني الأمر بسيط جدا. وصلتي هنا 0.25 باش يكملوا لك شحال 0.5 ديالك. هذا ما كان بالنسبه لا كيسيون 1 ا et b. مسح الطابلو ورجع لكم. On passe la question de A. بالنسبه لا كيسيون de A قال لك vérifier que quel que soit x appartenant au R بان f de x égale à l'expression. alors دائما تكون عندك f de x ملي تكون عندك f de x عندك دو شوز. ممكن تنطلق من f de x وتوصل للإكسبرسيون ou bien l'inverse contraire تنطلق من هاد سميتو من هاد الاكسبرسيون ونوصلوا ل f de x. تبان لي افضل ليا ونطلق من f de x. نبداو بدابا. اول حاجه عندنا او كيسيون صافي مباشره ولكن نقول لي اون فيريفي. انت نتعامل مع الناسيونال نكون داكشي يكون عندي مأنتج. اون فيريفي كو f de x
égale هي x carré exponentielle de x moins 4x exponentielle de x plus 4 exponentielle de x. Quel que soit x appartient à R. Alors, ندير لك في هذا أول حاجة رجع لي أول حاجة quel que soit x appartient à R ونجي ف f de x égale شنو هي x moins 2 tout carré fois exponentielle de x. On remarque بأن هذه c'est une identité remarquable. C'est que sous la forme h هي a moins b tout carré égale هي a carré moins 2ab plus b carré. Alors, اش يولي هاد l'expression يولي عندك هو x carré moins 2 ديال الالوم remarquable ديال 2 fois x هي 2x fois 2 هي 4x plus b carré عندنا هو 2 و 2 carré اللي هي 4 fois h في l'exponentielle de x. Après غنديفلوبي l'exponentielle يعني شحال يولي عندك هو x carré fois exponentielle de x moins 4 exponentielle de x plus 4 exponentielle de x. Alors راه هاد الغوزيتا هي اللي باغيين ساهل هاد نص نقطة راه باسلة دو اش دو quel que soit x appartient à R. السؤال ما عطوش لك الا سبيل الله ما عطينوش الا واش تستعمل في لا كيسيون اللي جايه من بعد f de x égale هي x carré fois l'exponentielle de x moins 4x l'exponentielle de x plus 4 l'exponentielle de x. Yalla, on passe à la question de B. بالنسبة la question de B عندنا deux questions. عندنا montrer que la limite ديال moins l'infini de f de x égale à 0 et l'interpréter graphiquement ce résultat. ها ولكن دايرين معنا بوات الرجوع شنو هي؟ قال لك واحد الغابيل. حنا لا ليميت كنكونوا خدامين او فوا نجمو موان لانفيني عطاك واحد ليميت ايجيال. تخيل معايا عطاك ليميت ايجيال قال لك جاوب لي على ديك ربع نقطة. حتى اللي ما عرف الانتربريتاسيون حنا نساعدوك انك تجيب ربع نقطة. اول حاجة نمشي لا كيسيون دو بي. بالنسبة لا كيسيون دو بي اش نقول ليه؟ نقول ليه on montre que h on montre que la limite de moins l'infini de f de x égale à شنو؟ égale à 0. نقول لي on a la limite de moins l'infini de f de x ولكن انا f de x نخدم بها. إلا خدمتي بهذا طيح في فورم انديتيرميني علاش؟ أول حاجة نفكركم بالليميت ايجيال ديال moins l'infini عندنا لا ليميت ديال moins l'infini l'exponentielle ديال x égale à 0 وبالاخص 0 بلس لان l'exponentielle توجور بوزيتيف. عندنا لا ليميت ديال moins l'infini ديال x à la puissance 1 في l'exponentielle ديال x égale à 0 وعندنا وحده لا ليميت ديال moins l'infini ديال x فوا l'exponentielle ديال x هي égale à 0 ولكن تكون عندك لا puissance 1 تكون عندك هو 0 موان وجينيرالمون تنقولوا ان l'exponentielle ديال moins l'infini شنو هو 0. الوغ نجو غونبلاسيو هنا x واش نغونبلاسي moins l'infini moins 2 هي moins l'infini moins l'infini في puissance paire غتولي plus l'infini l'exponentielle ديال moins l'infini واش شحال هو 0 0 fois l'infini forme indéterminée. داك الشيء علاش عطاوك هاد الفيريفيكاسيون باش انك تستعملها في لا كيسيون اللي جاي من بعد. اش نقول لي يعني انا ما نخدمش بهذه نخدم بهذه ايغال هي لا ليميت ديال moins l'infini بحال ولكن هذه فورم انديتيرميني وهذا فورم ديتيرميني. اش يولي عندك exponentielle de x moins 4 exponentielle de x plus 4 exponentielle de x. هذه ليميت ايجيال هاي فين هي شتي ايغال 0 l'exponentielle ديال moins l'infini égale à 0 0 fois 4 هي 0. هنا ياك هذه x كاين هنا x 4 x هنا هذه ليميت ايجيال هاي فين x exponentielle de x égale à 0 ولكن هنا 1 هنا l'exponentielle de x égale شنو égale à 0 يعني راه الصوم تاع 0 واش هو بطبيعة الحال هو 0 غنقول لهم égale à 0 كار شحال عندنا من كار عندنا 3 لا ليميت ديال moins l'infini ديال x كار exponentielle ديال x égale à 0 لا ليميت ديال moins l'infini ديال x exponentielle ديال x égale à 0 كار بلا ما نديرو لانها كونستونت يعني 0 فوا اي نمبر غيعطيك يعني نحط ليميت ايجيال لا ليميت moins l'infini ديال exponentielle ديال x égale à 0 دو لا ليميت ديال moins l'infini ديال f de x égale à 0 صافي وصلت لهنا عندك 0,25. نمشيو لانتربريتاسيون واش اللي ستار نقول ليه l'interprétation graphiquement ولا l'interprétation انا l'interprétation صافي l'interprétation واعره فهمت انني دابا غندير l'interpréter graphique. الوغ l'interprétation من نجيبوها من لا ليميت نقول لي اون لا ليميت ديال moins l'infini ديال f de x égale شنو égale 0 ف يعني f de x في البروميير ايطاب فبالنسبه لي برونش انفيني تيمروا من 3 ايطاب
l'étape ديال اف دي اكس تعطينا دي زامبورت يا اما يكون اوريزونتال ولا فيرتيكال. l'étape الثانيه تكون اف دي اكس سور اكس تعطينا لي برونش انفيني سواء ديريكسيون لاكس دي زابسيس او بيان لاكس دي زوردوني. وعندنا ليطاب الثالثه هي ديال اف دي اكس موان ايغريك، ممكن تعطيك اسانتوت وممكن انها تعطيك برونش بارابوليك، ودائما بجوجهم تيكونوا عندهم واحد لا دغوات، وحده تكون عندها لا دغوات ديكواسيون ايغريك ايكال اكس، وحده ديكواسيون ايغريك ايكال اكس بلس بي. هنا فإلا حسبنا عموما إلا حسبنا اف لا ليميت ديال لانفيني ديال اف دو اكس عطاك واحد النومبر ا، شنو هو الانتربريتاسيون ديالها؟ هو سي اف ادمي اون اش اون اسامبوت اوكي اون اسامبوت كيدير بما انه خرج لك واحد النومبر فهو تيكون اوريزونتال ايه horizontal d'équation y égale داك النومبر. خرج لك هنا 5 تقول لي 5، خرج لك هنا 0 تقول لي 0، خرج لك موان 4 تقول لي موان 4. دونك الا خرج لك هنا دائما horizontal ليكواسيون ديالو y، vertical ليكواسيون ديالو x. اش نقول لك اون الو هذه واحد ريفيزيون. ولا حسبتي العكس ديالها غتكون اسامبوت فيرتيكال ديكواسيون اكس، ولكن سيتنا او فوازيناج ولا اون لانفيني ولا او فوازيناج فهي نفس الشيء. فوازيناج درتي فوازيناج او بيان درتي اون سي لا ميم شوز. اون اش اون لانفيني، نجي نقول لانفيني هي ديك اللي تحت من لا ليميت. اش نقول لي الوغ سي لي اف ادمي اش admis une asymptote qui est horizontale et d'équation y égale à 0. بالنسبة ل y égale à 0 فهو l'axe des abscisses صحيح. ف y égale à 0 راه هو ليكواسيون ديال لاكس ديال لي زابسيس. اون اش اون حسبناها عندناش عند موان لانفيني تقول لي اون موان لانفيني. كون حسبنا او فوازيناج دو بلس لانفيني نقول لي اون بلس لانفيني او بيان او فوازيناج دو بلس لانفيني سي لا ميم شوز. وصلت هنا عندك السيادة 0.25. الوغ كما شفتوا يعني بوان ساهله، يعني مكاينش شي صعوبه لحد الساعه. فمسح الطابلو واش عليكم. On passe à la question 3a. بالنسبة la question 3a قال لك montrer que quel que soit x appartient à R f' de x. Ça veut dire عطينا dérivé عطينا عليه 0,75. On passe la question 3. La question 3. اش نقول لي on montre que f' de x égale شنو؟ égale à x facteur x moins 2 fois exponentielle de x quel que soit x appartient à R. كيف العاده نسطرو على لا ريبونس ديالي ونقول ليه رجع السطر، نقول ليه كيل كو سوا. اول حاجه من الافضل نقول ليه اون اف مالا اي dérivable sur S sur R, l'intervalle R. Alors, quel que soit x appartient à R, f' de x égale وتمشي الفونكسيون اوريجين. طافقين ماشي هذيك اللي كنعطيونا قبيله، دايما ترجعوا لوريجين حيت هي تكون سهله. اولا الا عطيك لا كيس فيريفي قبل ديريفي ممكن ان نستعملوها. عطينا هي x moins 2 tout carré fois exponentielle de x. هنا تيبان لي بان لا فونكسيون هي عباره على برودوي ديال ديال دو فونكسيون. غنتفكر f fois h fois g prime. f fois g prime اش عطينا؟ هي f prime fois g plus f fois g prime. صحيح؟ يعني بحال قلنا هذه هي f، بحال قلنا هذه هي شنو هي g. يعني شحال غتولي عندك؟ غتولي عندك هي x moins 2 tout carré fois h prime هي fois l'exponentielle de x plus h plus x moins 2 tout carré fois exponentielle de x prime. Alors هنا تيبان لي عندي البويسونس
الوغ من عند بويسونس نتفكر القاعده ديال اش ديال الديريفي ديال اف على بويسونس ان بريم باش عطينا هي ان فوا اف على بويسونس ان موان 1 فوا اف بريم. يعني تنهبطوا البويسونس في لا فونكسيون نفسها وتنقص من البويسونس 1 دوغري في لا فونكسيون بلا بويسونس بريم. يعني بحال درنا هي اف بحال درنا هذا هو ان يعني اش تولي عندك ايغاليه 2 sur x moins 2 فا 2 moins 1 هي 1 يعني لا داعي راه تكون عندك 2 moins 1 حسب بروبريتي و 2 moins 1 هي 1 يعني ديريكسيون فاكتور h x moins 2 prime fois l'exponentielle de x plus x moins 2 carré fois l'exponentielle de x. تنعرفوا بان l'exponentielle de x prime هو نفسه ولكن هذيك كا بارتيكولير كا جينيرال تنقولوا الا عندك اكسبونسيال ديال اف بريم راهي اف بريم فوا اكسبونسيال ديال ديال اف يعني هذيك كا بارتيكولير ديال اكس هذه في اي راه اصلا هذه اللي عطاتنا هذه لان الدرجه ديال اكس هو 1 يعني 1 فوا اكسبونسيال ديال اكس هو اكسبونسيال ديال اكس يعني نجي نقاد الامور ديالي هنا تبقى عندك ايكال 2 فاكتور اكس موان 2 هنا كنعرفوا ان الديريفي ديال اكس هاي نجي ندير هنا الديريفي ديال اكس بريم راه ايكالا 1 باش نعطيكم هاد الشيء بالاحمر هذاك شي واحد يمشي يديرها نعطيكم لي بروبريتي هنا غيبقى لك هو 1 حتى هو مكتوب 1 الديريفي ديال النومبر هو شحال هو 0 فالديريفي ديال النومبر وشنو هو بريم ايكالا 0 يعني هنا شحال يبقى لك نورمالمون هنا بحال يبقى لك شنو بحال قلنا يبقى لك 1 و 1 في هادشي كامل هو نفسه غيبقى لك ديريكسيون فوا اكسبونسيال ديال اكس نجيو هنا يبقى لك هذاك كما هو ما عندناش معاه مشكل هي اكس موان 2 فوا اكسبونسيال ديال اش فوا ليكسبونسيال ديال اش ديال اكس. الوغ دابا عيني على الريزولتا اول حاجه بغاو نفاكتوريزيو اكسبونسيال ديال اكس يعني كاين عندي واحد العامل مشترك هو اكسبونسيال ديال اكس ولكن علاش انا ما ندرسش عصفوره بحجر واحد يكون عندي شويه ديال لاغوغا تجيب لي كاين واحد العامل مشترك هو اكس موان 2 اكس موان 2 غنعمل باش نفاكتوريزي اكس موان 2 فوا الاكسبونسيال ديال اكس عملت بهذاك غير هنا وقع لنا كاري هنا كاري فهاد الطرف عملت بالاكسبونسيال عملت باكس موان 2 غتبقى لي شحال 2 فهاد الطرف عندك 2 لانه عندك بويسونس كاري عندي جوج من هادو عملت بوحده غتبقى لي وحده غتبقى لك هي اكس موان 2 الاكسبونسيال ديجا عملت بها يعني يبقى لك والو شحال يبقى لك هنا غيبقى لك هنا هو اكس موان 2 فوا ليكسبونسيال دو اكس هنا نقاد الامور ديالك عندك هي 2 بلس اكس موان 2 غيبان لي واحد سامبليفيكاسيون غنشد هاد اكس اللي بقات ليا ونجيبها في البدايه لان الضرب تبادل تولي عندك هي اكس فاكتور اكس موان 2 فوا ليكسبونسيال ديال اكس راه داكشي اللي باغي في الاخر شنقول لي دو اف بريم ديال اكس ايغال هي اكس فاكتور اكس موان 2 فوا ليكسبونسيال ديال اكس كيلكو سوا اكس ابارتيان ا صافي وصلتي لهنا بصحتك وراحتك 0.75 فقط في الدرجة شحال استعملت من قاعدة 1 2 3 4 5 استعملنا 5 ديال القواعد ديال الدرجة on passe la question 3b la question 3b أول حاجة اش قال لك قال لك مونطري بان اف مالا كروسونت سور l'intervalle moins l'infini 0 et 2 plus l'infini et décroissante sur l'intervalle هو 0 2 عطينا عليها بوين علاش لان فيها الخدمه شويه. الوغ هنا كيفاش حنا نبينوا واحد لا فونكسيون كروسونت او بيان ديكروسونت كيفاش اول حاجه خصنا نكونوا نجاوبوا على الديريفي مثلا حد الديريفي تنيتيليزي السين ديالو الا كان الديريفي بوزيتيف تنقولوا بانها كروسونت كانت نيجاتيف تنقولوا بانها ديكروسونت. الوغ فاول حاجه اون باس نقول لهم اون اف بريم ديال اكس ايغال شنو هي هي اكس فاكتور اكس موان 2 فوا اكسبونسيال ديال اكس. اول حاجه نيتيليزي السين ولكن قبل ما نيتيليزي السين يعني عيني على الدومين دو ديفينيسيون. الدومين دو ديفينيسيون هو ار يعني هو من موان لانفيني بلس لانفيني صافي دونك فيها لي نومبر بوزيتيف وفيها لي نومبر اللي هما نيجاتيف. الوغ نجيو اكس واش بوزيتيف نبدا نسول راسي واش اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا ما عرفناش. الوغ اكس ما عرفتش السين ديالو علاش
لان اكس ابورتي لونسومبل ار ولا لونسومبل ار ما ماشي واحد لونسومبل اللي هو كونستون السين ديالو، يعني السين ديالو كي فاري، متفقين؟ يعني ممكن تكون بوزيتيف، ممكن تكون نيجاتيف، ممكن تكون حتى منعدمه، ما عنديش مشكل. وبالتالي هاد اكس ما ثابتش. نرجعو عاوتاني هاد اكس موان دو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، او بيان ما عرفناش علاش، لانه كاين عندك الموان صحيح. واول حاجه كاين الموان وكاين اكس ما عارفينش ليكسبرسيون ديالو. نمشيو بالنسبه للاكسبونونسيال. بالنسبه للاكسبونونسيال دائما البلان ديال اف هو سبراسكسيون مازم، الوغ بان هذا راه هو بوزيتيف، هذا ما عرفناش. غترجع لي السطر تقول لي اون الوغ لو سين دو اش دو اف بريم دو اكس اي لو سين، ولا ايسي لو دو داكشي اللي ما عرفناش. اي لو سين راه كل واحد ودير فاش ما ترتاح. اي لو سين ديالاش ديال هذا، حيت هذا راه عارفين السين ديالو هو ديال اكس فاكتور اكس موان 2 كار اش كار ليكسبونسيال ديال اكس بلس موان 0. من بعد داكشي اللي ما عرفتش ليه السين ديالو تمشي نحطو على شكل ليكواسيون. نرجع لي ستار نقول لي اون بوز كو عندنا هذا ان اكس فاكتور اكس موان 2 ايكال 0، او بيان ممكن انك توضع اف بريم ديال اكس ايكال 0 امبليك بان هذا يساوي 0، يعني كتبتي هادي ou bien هادي c'est la même chose. Alors نحلوا هاد ليكواسيون. هاد ليكواسيون مكتوبه في فورم اش، مكتوبه في فورم ا فوا ب ايكال 0، كيفو بانه شنو هو ان ا ايكال 0 و اش او ب ايكال شنو ايكال 0. يعني اش تولي عندك؟ تولي بحال قلنا هذا هو ا وهذا هو ب، تولي عندك اكس ايكال 0 و اش او اكس موان 2 ايكال 0 امبليك بان اكس ايكال 0 و اش x égale moins 2 x égale moins 2 تماما. ف x égale 2 ماشي moins 2. وإلا جينا غوماركينا نلقاو بأن 0 و 2 فهما كاينين في الانترفال اللي عاطينا 0 2. الوغ بالنسبة سميتو لي سوليسيون ديال ليكواسيون فعندي صحاح. دابا نيتيديو السين، دابا باش ندير طابلو دو سين. الوغ افيك نمشي ندير طابلو دو سين. طابلو دو سين ديالاش ديال هذا، وانطلاقا ديال اكس فاكتور اكس موان 2 انطلاقا من هذا نلقى السين ديال هذا. هنا اللي على بال ممكن ندير انه سطر واحد ويدير اتيديو السين ديال هذا، لان هذا ليكواسيون ديال دوزيام دوغري. مثلا الا ديفلوبيت اكس تولي اكس فوا اكس هي اكس كاري، يعني اكس كاري سوليسيون ديال دوزيام دوغري عندها دو سوليسيون. يعني بالنسبه طابلو دو سي شحال يكون فيه من كاز؟ يكون فيه 3 كاز، يعني البلو دروا او بلو غوش شحال يكون عندي؟ يكون عندي سين دو ا، والكونترير والميليو كونترير سين دو ا. انا نمشي نخدم بطريقه عاديه ونشرح لكم حتى هذه اللي قد دابا. اول حاجه نحضر الديفينيسيون ديالها هو موا لافيني بلس لافيني، ونحط لي سوليسيون عندك 0 2. الطريقه اللي ممكن كلشي يفهمها هي هذه. اول حاجه تنحط السين ديال اكس، ثاني حاجه نحط اكس ديال اكس موان 2، وانطلاقا من هادو غنلقى السين ديالاش ديال اف بريم ديال اكس. وممكن انني نزيد واحد الخانه، ها هي نزيد واحد الخانه احسن باش انكم تفهموا. هنا شندير؟ ندير اكس فاكتور اكس موان 2، وهنا شندير السين ديالاش ديال اف بريم ديال اكس، لان اف بريم ديال اكس شكون اللي تتحكم فيها؟ هي اكس فاكتور اكس موان 1. هذا في القياس تنعادل اكس قياس نول مون 0، يعني لا droite بما ان بروميير دوغري يعني لا droite سين دو ا ولا غوش كونتر سين دو ا، يعني يكون هذا الانترفال كامل كيدير بوزيتيف وهذا كيدير فهو النيجاتيف. نبداو بالثانيه، لقينا هذه اكس موان 2 صانون عند 0، يعني مش عند 0 وندير ليه الرمز ديال الانعدام. بما ان لا بروميير دوغري لا droite سين دو ا ولا غوش كونتر سين دو ا، سين دو ا هي قبل اكس، كي داير السين قبل اكس فهي بوزيتيف وهنا كتكون نيجاتيف. هنا ندير البرودوي ديال دو سي اللي عند البرودوي موان في الموان تعطيك هي بلس. طلعتوا بان هاد الاكسبرسيون صامل عند 0 عند 2 عند 0، يعني نمشي عند 2 عند 0 وندير الرمز ديال الانعدام. كي داير هاد السين كامله من هاد البلاصه هي من الافضل هادي كامله بوزيتيف، هي من الافضل ندير هنا بوزيتيف وندير هنا بوزيتيف. كذلك بالنسبه لهنا ندير هنا النيجاتيف، هي كامله نيجاتيف، غير نفرقهم على لي زانترفال اللي عندي باش يبان لي هاد ايتيديو السين ساهل. موان في الموان بلس، بلس في الموان شحال هي الموان، بلس في بلس هي شحال هي بلس. وبما ان جبنا المره الاولى قلنا بان لو سين ديال اف بريم اكس اي لو سين ديال اكس فاكتور اكس موان 1،
صافي الا كان هذا بوزيتيف غادي يكون بوزيتيف، الا كان هذا نيجاتيف غادي يكون هذا نيجاتيف. يعني اش ندير هذا هو هذا، يعني الكوبي كول. كان عندك هنا بلوس ديال بلوس، كان عندك هنا موان خليها موان، كان عندك هنا بلوس ديال بلوس، كوبي كول صافي. دابا عندك شي واحد يزيد لك الخانه ديال الفارياسيون يقول لي مربع بان راه كرواسون ديكرواسون كرواسون، نو، لانه الكيسيون ديال دريس طابلو دو فارياسيون كاين بوحدها. عمركم تقراو الكيسيون كامل ا ب زد بلاش من بعد، كاين بعد كامل تيسربوا وتديروا لنا الطابلو. في اتونسيون توما، في اتونسيون توما، في اتونسيون. دابا نيتيليسي نقول لي بويسكو تقول لي اون دونك on a sur H sur on a صافي on a f' de x مالا فهي بوزيتيف على ان l'intervalle positif sur H sur moins l'infini 0 et H et 2 plus l'infini do H f est croissante et croissante sur H sur moins l'infini 0 et H et 2 plus l'infini. Et H et on a H f' de x مالا فهي négative sur H sur l'intervalle 0,2 do f مالا est décroissante. بما أنها négative فهي décroissante sur H sur l'intervalle 0,2. Voilà داكشي اللي باغي. بغاو بان f تكون croissant sur l'intervalle moins l'infini 0 et moins l'infini 0 et 2 plus l'infini، داكشي اللي لقينا. et H est décroissant sur l'intervalle 0,2 حنا لقيناها. صايي هنا طاب لا كيسيون شحال لي 0 على لي بوين، يعني صافي لي هاد كرواسون على 0,5 وهذه تي على 0,5، يعني يكملوا لك كلشي ويعطيك بوان. هذا ما كان بالنسبه لا كيسيون بالنسبه ل ا بي، يعني نمسح هاد ليسباس لانه صافي، لانه هذا نحتاجو هذا صافي باش ندير دريسي طابلو دو فارياسيون. فنمسح هاد ليسباس واش عليكم. ندوزو دابا لا كيسيون 3 سي. بالنسبه لا كيسيون 3 سي اش قال لك دريسي طابلو دو فارياسيون. فاول حاجه نقول لك اون دريسي لانه ساهله. On dressait tableau de variation de H. كتب tableau de variation. عندك شي واحد يدير لهم تيفي. Tableau de variation de H de F sur H sur R. أول حاجة شنو نقول لهم؟ نقول لي on a F مالا et H. et لقيناها croissante ياك نتأكد croissante ياك لقيناها croissante sur H sur moins l'infini 0 et H et لقينا على 2 plus l'infini et H est décroissante sur H sur l'intervalle 0,2 do tableau de variation de F sur H sur R et deux points en J. هنا اول حاجه الفوق نحط الدومين دو ديفينيسيون ديالي اللي هو موان لانفيني بلس لانفيني. دابا عندي واحد دو نومبر اللي هما اضافيين اللي هما شحال؟ اللي هما زيرو، خصني ضروري نضيفهم. كندير هاد اللعيبه بحال هكا، خاصني نضيف اش زيرو، خاصني نضيف زيرو اي دو. داكشي باش يكون انتيك داكشي. الوغ هنا شنحط؟ نحط اف بريم دو اكس، وهنا شنحط اف دو اكس، يعني الفارياسيون ديال اف دو اكس. حنا راه ديجا عندنا السين كي لقيناها، السين ديال هذاك لقيناه هنا بوزيتيف، هنا نيجاتيف، هنا بوزيتيف. ملي تيكون عندك ديريفي بوزيتيف فتكون لا فونكسيون كيديرها فهي كرواسونت، هنا غتكون ديكرواسونت، هنا غتكون كرواسونت. حسبنا كالكولينا لا ليميت عند موان لانفيني، نشوف شحال خرجت لينا. كنا كالكولينا لا ليميت عند بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني، كالكولينا لا ليميت عند موان لانفيني عطاتنا زيرو. هنا نمشي نحسب ليماج ديال اف ديال زيرو، ونحسب هنا ليماج ديال اف ديال 2 بالنسبه لا فونكسيون. عندنا 2 موان 2 كاري، 2 موان 2 هي زيرو، 0 كاري هي زيرو، 0 في هادشي هي زيرو. مزيان بالنسبه ل 2 هاديك هي زيرو. دابا نغومبلاسي بزيرو. عندك اسيدي ليكسبونسيال ديال زيرو هو 1، يعني يعطيك هادشي نفسه. عندك 0 موان 2 اللي هي موان 2، موان 2 كاري تعطيك هي 4. صافي
صافي دير لهم بحال هكا شحال عاطينا عليه 0.5. نفرض مثلا ما جاوبتش على هاد لا كيسيون ما تضيعش هاد لا كيسيون، يعني انت كعارف شنو هي كرواسون وشنو هي ديكرواسون. صافي انت لقينا هاد لا كيسيون فتي اي لا كيسيون فتي تولي عندك لا معطى. صافي هذا هو ما عندي معطى خدمت به هنا. هذا ما كان بالنسبه هاد دي كيسيون. فمسح الطابلو وندوزو لو كيسيون وحدين اخرين فبقى معايا. بالنسبه لا كيسيون 4 اش قال لك مونطري كو سوا اكس ابارتيان à l'ensemble R ان اف سيكون ايغال هاد ليكسبريسيون. هذا الطرف الاول ديال السؤال قال لك مونطري كو. الوغ اش قلنا حنا؟ قلنا بان بروميير ديريفي يعني اف بريم الهدف ديالها هي شنو هي فين فارياسيون. هي تنقولوا واش كرواسونت او بيان ديكرواسونت. الفارياسيون او بيان المونوطوني سي لا ميم شوز. الوغ دابا خصني نسول راسي، خصني نسمى غير بحال هكا واش ندير الاناليز ديال لي كيسيون ديالي. علاش عطانا اف سيكون؟ اف سيكون تنحتاجوها يا اما في لا كونكافيتي صافي دير ملي نجي نقولوا واش واحد السيل اف واش كونكاف او بيان كونفكس، وتنحتاجوها اصلا باش اننا نديتيرمينيو البوان دانفليكسيون. الوغ نجيو نكملوا السؤال ونشوفوا واش يعطيك لا كونكافيتي او بيان يعطيك البوان دانفليكسيون. قال لك اي اون déduire que F possède deux points d'inflexion. Alors, deux points d'inflexion, automatiquement, on a de l'analyse de la question. Mais il y a deux points d'inflexion, on a vu que السين ديالها ماشي مضبوطة. Alors, أنا خاصني déterminer السين. وأوتوماتيكمون عندك deux points يكونوا عندك في الحلول، يكونوا عندك لي سولوسيون ديال واحد ليكواسيون ديال واحد الشيء اللي ما عرفتش شنو عندها دو ليكواسيون. لأن دو بوان دو يكون عندك سوليسيون ديال واحد ليكواسيون دو. قال لك اونيك عندك بوان وحده واحد السوليسيون ديال واحد ليكواسيون اللي نشوفوها حنا عندها اونيك. كيلو ne demande pas de calculer leur données. قال لك سيدي ما ديتيرمينيش لينا لي زوردوني ديالها، فبقى تحدد لنا غير لابسيس ديالها. واللابسيس هو السوليسيون ديال واحد ليكواسيون اللي حنا غنشوفوها. اون باس لا بروميير كيسيون. يعني عندنا مونطري كو وعندنا ديدوير. كيسيون كامل عاطين عليه ان بوان، شي حاجه زوينه في الكوفيسيون ديالي. الوغ ارجع لي ستار. هذا شنو لا كيسيون 4 اش نقول لك؟ اون كالكولي اش اف سيكون ديال اكس. صاي فاول حاجه ديجا في اف بريم قلنا ليه بان لا فونكسيون ديريفال. شنو هنا ممكن نقولوا انها ديريفال، ممكن نديروها نديرو ما عندناش مشكل. نقول لك اون اف مالا اف سيكون مالا ديريفابل سور اش سور لانترفال اللي خدامين فيه. فالانترفال اللي خدامين حنا فيه هو شنو هو ار سور اش سور ار. اول حاجه كيل كو سوا اكس ابارتي à l'ensemble R. ف اف سيكون ديال اكس ايغال شنو هي؟ تنشد البروميير ديريفي واش ندير لها البريم. الوغ شحال كانت خرجت لينا في لا بروميير ديريفي؟ نجيو نشوفوا الورقه شحال كانت خرجت لينا في لا بروميير ديريفي. كانت خرجت لينا هي اكس فاكتور اش فاكتور اكس موان 2 فوا اش فوا ليكسبونسيون ديال اكس هذيك لا بريم. وبالنسبه للديريفي ديال هاد الحالات عندي البرودوي اللي شحال من فونكسيون عندي 3 فونكسيون. فونكسيون 1 2 3 يعني عندي البرودوي ديال اش ديال 3 فونكسيون. وانا القاعده ديال الديريفي تقول لي خاص تكون عندنا 2 فونكسيون اف فوا جي بريم. يعني اش خاصني ندير هنا؟ قضيه سهله. غنشدو هاد اكس ونديفلوبوها. يعني اش تولي عندي؟ يعني نسامبليفي لي القضيه. اكس فوا اكس شحال تولي عندك؟ تولي عندك هي اكس كاري. اكس في موان 2 هي شحال؟ هي موان 2 اكس فوا اش فوا ليكسبونسيون ديال اكس. هادشي كامل اش بريم. وبالتالي دابا تكتبو تفاهم اف فوا جي بريم. بحال قلنا هذا هو اف بحال قلنا هذا هو جي. الوغ حنا عارفين بان هذه ايكاليه شنو هي اف بريم فوا جي بلس اش اف فوا جي بريم. نجيو نابليكيو هذا شحال تولي عندك؟ تولي عندك هي اكس كاري موان 2 اكس بريم فوا ليكسبونسيون ديال اكس ماشي بريم بلس اكس كاري موان 2 اكس ماشي بريم فوا ليكسبونسيون ديال اكس اش بريم. اش نديرو هنا الديريفي؟ فالديريفي ديال اكس كاري واش هو 2 اكس. الديريفي ديال موان 2 اكس الديريفي ديال ا اكس واش هو ا. يعني تولي عندك هنا هي موان 2 فوا اش فوا ليكسبونسيون ديال اكس بلس
x carré moins 2x. تنعرفوا ان الديريفي دو اكسبونسيال دو اكس هو الوميم، يعني هذه شحال تولي عندك هي اكسبونسيال دو اكس. صافي حيدنا الديريفي. دابا عينينا على اش الريزلت اللي باغيين. الريزلت بغونا ان نفاكتوريزو بالاكسبونسيال. الوغ شبان لي واحد عامل مشترك بين الطرف، هو الطرف شنو هو الاكسبونسيال. نفاكتوريزو باش بالاكسبونسيال دو اكس. شحال يبقى لك في الطرف؟ يبقى لك هو 2x موان 2، وفي الطرف شحال يبقى لي؟ كامل، حيت عماش بالاكسبونسيال يبقى لك غير هذا، هنا عماش بالاكسبونسيال يبقى لك هو هذا. وشنو هو بلس x كاري موان 2x. ابخي يبان لي داك الديسك تاع شخبط كتمشي ليا 2x مع موان 2x، شحال يبقى لي؟ الوغ نبغاو اننا نسبقو x كاري، نسبقو غير x كاري، ما عنديش مشكل، نجيبو هو الاول موان 2 فوا اكسبونسيال دو x. سالينا من الديريفي سيكون، سالينا هاي وصلنا هنا. متلاقاش نقول لهم دو quel que soit x appartient l'ensemble R fa f second ديال x égale شناهي؟ هي x carré moins 2 fois l'exponentielle de x. صافي، يعني الامر بسيط جدا على 0.5 يعني سهله ما على في الديريفي. اون باس لا كيسيون ديال ديدكسيون بعد ما نمسح السبوره. واش عليك دوزو دابا لا كيسيون اللي جا عندنا من بعد. لا كيسيون قال لك ديدوير كو اف بوسيد دو بوين دانفليكسيون. سمعت اش؟ اهم مو كلي اللي كاين هنا هو بوين دانفليكسيون. الوغ شنو هي بوين دانفليكسيون ومين تنجيبو بوين دانفليكسيون؟ كما سبق ذكرت لكم بان لا بروميير ديريفي عطانا الفارياسيون دو اف او بيان المونوطوني ديال اف، تنقصدو بها واش كرواسونت او بيان ديكرواسونت. خاصكم تعرفوا شنو هو الهدف ديال اف سيكون. الهدف ديال اف سيكون هي اما يعطينا لا كونكافيتي سافو كونفيكس او بيان كونكاف، او بيان يعطينا بوين دانفليكسيون. بالنسبه للبوين دانفليكسيون ممكن نجيبوها من دو بلايص. البلاصه الاولى هي انني ممكن نجيبها من اف سيكون ديال اكس، ولكن ملي كنجيبها من اف سيكون ديال اكس عندها دو كونديسيون. عندها دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون لا دوزيام كونديسيون. La première condition هو أن f second ديال x خاصها s'annule en h en point ou bien plus. يعني ممكن تكون بوان، ممكن يكون 2، ممكن يكون 3 اكسيتيرا على حسب سا ديبون الفونكسيون اللي عندنا اللي خرجت لنا في لا ديريفي سيكون. شنو هو الكونديسيون الثاني؟ هو ان اف سيكون دو اكس مالا شونج دو سين. كيفاش شونج دو سين؟ انا نشرحها لك دابا. باغ اكزومبل عندك طابلو سين هو ديال اف سيكون، يعني تكون عندك الانترفال ا بي. باغ اكزومبل هذا تانولا ليا في واحد النومبر اللي هو اكس 0. الوغ تانولا ليا هنا يعني ان اف سيكون ساني اكس 0، يعني عندك هنا بوان واحد اللي تانولا فيها. مثلا على حسب ما يمكنش لي انا نحدد. مثلا اذا كان عندك هنا بوزيتيف وتانولا تشونج لي سين تولي نيجاتيف، او بيان كان نيجاتيف ملي تانولا يولي بوزيتيف. هذا اللي كنقصدو بالشونج دو سين. او بيان كاينه واحد الكات ثانيه ممكن نجيبوها من البلاصه الثانيه ما عرفناش بزاف الكلام، هي اف بريم دو اكس حتى هي عندها دو كونديسيون. شنو هو الكونديسيون ديالها؟ كونديسيون 1 هو ان اف بريم دو اكس s'annule un seul point ولا un seul point يعني en point وحده en point ان واحد. ماشي ممكن تكون ماشي بحال هذه ممكن تانولي ليا في وحده 2 3 4 اكسيتيرا. هنا خاص تانولي في بوين ياك، ولكن شوف الكونديسيون الثاني هو ان اف بريم دو اكس ne change pas de signe. الوغ الا كانت بوزيتيف تبقى بوزيتيف، يعني في هذه الحاله اف دو اكس تبقى ليا اش كونستانت. باغ اكزومبل نعطيك واحد اكزومبل باش انك تفهم. اكس يكون عندك ا بي، تكون عندك اف بريم دو اكس تانولات لك في واحد البوان اكس 0، ضروري خاصك تانولا. مثلا كانت بوزيتيف غتبقى بوزيتيف، كانت نيجاتيف غتبقى نيجاتيف. هاد لي كا راه ديجا محطوطه في دي ناسيونال، ماشي شي لي كا ليا جديده. او بيان ممكن دائما توجور ممكن نجيبوها من اف سيكون. الوغ اون باس لا كيسيون ديالي باش نقول ليه ديدكسيون دو اش
des points ou la déduction des points d'inflexion de F. Alors قلنا البوان دانفليكسيون تنجيبوهم من اف سكوند داكشي علاش عاطيني نحسبها قبل. اول حاجه نمشي نكسل عليه الاولى قلنا اف سكوند ديال اكس ايغال اكس كاري موان 2 فوا ليكسبونسيال دو اكس. ابخي غنيتيديو لي السين ديالها صافي دير غنشوف شنو هو لي بوزيتيف شنو هو لي نيجاتيف واللي ما عرفتش ليه خاصني نمشي نحل ليكواسيون ديالو. بما ان عاطيك دو بوان دانفليكسيون اوتوماتيكمون تكون شي السين ما يمكنش لي انا نعرفو خاصني نمشي لي السين ديالو. الو باش نعرفو ليكسبونسيال دو اكس الرجوله منذ الطفوله لان توجور ليكسبونسيال كيلكو سوا ديك اللعيبه فتوجور ليكسبونسيال فهو بوزيتيف. هذا يكون بوزيتيف الرجوله هذا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف وبيا ما عرفناش ما كوناش شنو هو السين ديال ما يمكنش نعرفو. الوغ عندك اكس كاري بويسونس بير ولكن مع بنت الناس ديال موا هي اللي خرجت علينا هي اللي خلاتنا ما نعرفوش السين واش بوزيتيف دائما ديك الموا خارجه ليا ديك العاد. الوغ هاد الموا ما يمكنش ليا انا تخليني نعرفها. كانت امتى كان نعرف السين كون ما تكون عندك بلوس لان هذا بوزيتيف لانه او كاري بويسونس بير غنزيد واحد النومبر يولي اش يولي بوزيتيف. الوغ هذا ما عرفتش بلي السين ديالها نرجع للسطر ونقول المقوله الشهيره ديالي alors le signe de h de f second de x est le signe ou bien SL de h est le signe de h de داكشي اللي معروفش اللي x carré moins 2 car h car exponentielle de x فهو supérieur strictement à 0. نرجع للسطر نقول لي on pose ou bien on résout l'équation داكشي اللي معروفش هادشي اللي معروفش هادي x carré moins 2 égale 0. عندك هنا عندك ليكواسيون فيها طرفين يعني ما يقدرش واحد يقول لي بروفيسور باش ندير لها دلتا غنقول لك لا دلتا تنديروها غير اي فعلا صحيح دلتا ولكن الدلتا حنا شباب تنديروها ملي تيكون عندك ثلاثه الاطراف ملي تكون عندك طرفين فالامر بسيط ما ديرش لها الدلتا اللي بغى يدير الدلتا ماشي يديرها راه يعذب راسو وواحد يجاوب عليها بواحد الطريقه خفيفه نزربل وياخذ النقطه ديالو بكل سهوله وممكن. هنا عندنا جوج حوايج باش انا ممكن نخدمو. عندك اسيدي اكس كاري موان 2 ايكال 0 ممكن شي واحد يرجع 2 الغاسين ديال 2 تو كاري وبالتالي تكتب لي سو فورم ا كاري موان بي كاري ايكال شناهي هي ا موان بي فاكتور ا بلس بي. هذه الاولى. كاين اللي يقول لي لا بروف انا ممكن ندير لها بحال هكا كانت عندك اكس كاري موان يقول لي ايكال 2 هذا اللي يخدم بهذا يستعمل ديك لا بروبريتي ديال ليكواسيون ا فوا بي تولي عندك ا فوا بي ايكال 0 ا فوا بي ايكال 0 كيفو بانه شنو هو ا ايكال 0 و اش و بي ايكال شنو ايكال 0. اما اللي يستخدم هذا يستعمل واحد الخاصيه بزاف د الكلام الغرافيه اللي هو سهله ايكال ا. فإلا عندك واحد اكسبرسيون لا بويسونس بير وعطاك واحد النمبر اللي هو بوزيتيف فهي عندنا دو سوليسيون يا اما داك الفاريابل ايكال هو الغاسين ديال ا و اش وهذاك الفاريابل ايكال هو موان الغاسين ديال ساهل بعدا. الوغ نجو انا نسالي لي بروف دابا انت اللي كتبتي في بلاصه اش تكتب ساهله غنخدم بهادي ساهله ماهله. الوغ اون باس لهادي اش يولي عندك نرشد في هذيك الطريقه الاخرى يولي عندك هو اكس كاري ايكال 2 طحنا في هذه اكس بويسونس بير عطاني واحد النمبر اللي هو بوزيتيف يكيفو ان شنو اكس ايكال هو الغاسين ديال 2 و اكس ايكال هي موان الغاسين ديال 2. شحال اللي مشى حل على شكل هاد القضيه غيلقى الغاسين ديال 2 موان الغاسين ديال 2 100%. الوغ ملي لقيت ليكواسيون شحال لقيت من ليكواسيون ليكواسيون ديال سكوند دوغري عندها دو سوليسيون صحيح عندها دو سوليسيون غنمشي ندير لها الطابلو ديال سكوند دوغري ملي تكون عنده دو سوليسيون اون باس او دو سين تقول لي الو دونك ولينا دونك اش طابلو دو سين ممكن انك تكتبها مباشره. انا ندير اول حاجه طوميب ديفينيسيون موال لافيني بلس لافيني
اميليا في موان لاسين ديال 2 نصبق قايلوا لان نيجاتيف لاسين ديال 2 هنا اش نحط اكس كاري موان 2 تعامل 3 هي اي سي هاد القضيه راك ديجا شارحها فملي تكون عندك طابلو دو سي راك تشرحها بالعربيه ولكن ممكن تفهموها باللغه الفرنسيه ما كاينش مشكل انا طابلو دو سي ما فيش ليمون بزاف باش انا نفهم الفرنسي صافي السين دو ا كون تاخذوا السين دو ا صافي سير دخل بلاي ليست اي حاجه بغيت تلقاها هو دخلوا بلاي ليست مابقاوش تشوفوا الفيديوهات بعض المرات الفيديوهات يكونوا مخلطين دخل بلاي ليست تلقى كلشي زوين انتك هو هذاك ناضي كناضي وتتبع الفيديوهات من ا حتى للزد عندك مشكل مع الطابلو دو سي دخل الاساسيات الرياضيات غتلقى فيها كيفاش اننا نحلوا الريزولدر تاع ليكواسيون سواء بروميير دوغري سواء دوزيام دوغري بالتفصيل الممل الوغ من تكون عندنا دوزيام ليكواسيون ديال سكوند دوغري تكون عندها دو ليكواسيون اش نديرو هنا سين دو ا كونترا سين دو ا سين دو ا تكون رايحه قبل اكس كاري كي دايره السين هنا فهي بوزيتيف الوغ تكون بوزيتيف نيجاتيف هنا هاد التعبير فاش يتحكم ليا في سكوند يعني اذا كان هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف اذا كان هذا نيجاتيف هذا نيجاتيف علاش لان الاكسبونسير قال لك انا شوف مع اللي حدايا حيت انا بوزيتيف ما نأطر ما بوالو اذا كان قبل مني نيجاتيف فانا نيجاتيف اذا كان قبل مني بوزيتيف فانا مع بوزيتيف الرجوع منذ الطفوله الاكسبونسير الوغ تولي عندك هنا اف سكوند ديال اكس هنا فهمتي كومبليكوني ما خصو والو اش قلنا على الكونديسيون ديال اف سكوند هي ان خاصك انوليا في اون بوين او بيان بلو اي تانكلي في دو بوين احنا كنا عارفين من المره الاولى من الكيسيون لانه كنبداها الكونديسيون الثانيه هي الشونج دو سين ديالها متفقين كيفاش شونج دو سين ديالها صحت لك بلا يعني الا كانت بوزيتيف من تانولا خصك تولي نيجاتيف من تانولا خصك تولي بوزيتيف اكسيتيرا هاي كانت عندك بوزيتيف تانولا ولات نيجاتيف تانولا عاوتاني ولات بوزيتيف يعني وقع السين ديالها تشونج هذا دابا ملي تحققوا لي لي كونديسيون ديالها اش غندير راح نستار ونقول لك بويسكو f second de x malo s'annule en h en x égale à la racine de 2 et h x égale à moins racine de 2 et maintenant échange de signe alors de signe alors c de f ابني ولا بوسيد قال لك بوسيد قول لك ابني قول لي ابني بوسيد دو اش دو بوين d'inflexion d'abscisse h x égale racine de 2 et h x égale à moins racine de 2 علاش ما حداش لي زوردوني ديالو لانه قال لك نو دوموند با دو كالكولي لوردوني ديالو يعني ما حداش انا لوردوني ديالو فقط نحدد لك لابسيس ديالو هذا ما كان بالنسبه لهاد لا كيسيون مسح السبوره وندوزو احسن كيسيون كاين بالنسبه ليتود دو فونكسيون فالغامع On passe la dernière question. ماشي لا dernière question بالنسبه لهذاك ولكن هو لا dernière question بالنسبه ليتود دو فونكسيون لان لا كيسيون جايه من بعد تابعين بارتي ديال الانتيغرال وبقى عندنا واحد اخر سؤال يعني تا هو تابع سميتو تابع ليتود دو فونكسيون غادي نجاوب عليه في لا بارتي ديالو بوحدو قال لك 4 بي قال لك تراسي لا كوب سي دو اف عليه واحد بوان يعني ماشي كامل الا جاوبتي على هذاك لا كوب كامل تاخذ بوان ممكن تجاوب على شي لعيبات فيه وتاخذ لي بوان ديالو ماشي بالضروره خصك ترسمو كامل الا رسمتي كامل تاخذ لي بوان ديالها كامله رسمتي فيه شي شويه تاخذ من هاد البوان شويه عندك شي واحد يقول لكم راه اللي عندك غلط مشى لك لا كوب ولا ما كاينش الهضره كاين فقط يكون عندك بعض الاشياء اللي صحيحه تاخذ عليهم النقطه ديالك ماشي بطبيعه الحال اما الا كان عندك لا كوب كامل صحيح فراه بوان ديالك بالصحه والراحه في البروفيسيون اول حاجه نتخاص الغوبير ديالي اول حاجه الغوبير ديالي هو اش هو او اي اش جي ولكن اول حاجه خصني نحط اليونت اللي عاطيني هي 1 سنتيمتر يعني ما بين او تاع اي وما بين او تاع جي خص تكون اش 1 سنتيمتر يعني تما غادي تكون عندك 1 2 3 4 5 6 انا داكشي عندهم مضبوط تشوفوا في الورقه ديالكم يكون داكشي عندكم انتم 2 هنا تكون 3 هنا تكون 4 هنا 5 هنا الموان 1 هنا الموان 2 موان 3 موان 4 موان 5 باش يكون عندك هنا الموان 1 موان 2 موان 3 موان 4
موان 5. اصلا الديرنيير فالور اللي ممكن توصل فيها لا كورب هي هذيك. انا نحتاج نتخصصي غير في هذا البلاصه. اول حاجه نمشي ارسمها هو ان عندي واحد دي طونجونج. دائما تنقول لكم اذا كانت عندك الفارياسيون مكتوبه على سي فورمات بحال التريونغل بحال هكا، فبحال البلاصه تكون عندك طونجونت صحيح. دائما تكون طونجون كيدير فهو اوريزونتال، توجور فهو طونجون كيدير اوريزونتال. مثلا في هاد البلاصه يكون عندي طونجونت في هاد البلاصه، اكس ديالو ايكال شنو هي زيرو، وهذا هو شنو هو ايكغيك. عاوتاني حتى هنا قلت لك حتى الا كان بحال هكا في هاد البلاصه تيكون حتى هي طونجونت، في هاد البلاصه تيكون طونجونت. هي عندي عاوتاني هنا، يعني عندك دو طونجونت، عندك واحد هنا وواحد هنا. بالنسبه للطونجونت الاول اكس تاعو ايكال 0 ايكغيك تاعو ايكال 4. طونجون الثاني اكس تاعو ايكال 2 و ايكغيك تاعو ايكال شنو ايكال 0. باش نرسم هادو من الاولين بالنقاط ديالهم. اكس ايكال 0 هاي اكس ايكال 0، يعني فقط انا باش نرسمو في ايكغيك ايكال 4. ايكغيك ايكال 4 هي شنو هي هادي. هي هادي صافي. صافي لا طونجون. لا طونجون تيكون لتحت، لا طونجون تيكون في البوان ولكن يكون لتحت. شي هو لا طونجون يعني مسيت واحد البوان مسيتها. علاش درتو لتحت؟ لانه هو الطونجون بقى الفوق في نقاط الفارياسيون بقى ديالو لتحت، وبالتالي الطونجون تيكون لتحت. صحيح يا شباب؟ نجاوب رسمنا الطونجون. اكس تاعو شحال ايكال 2 ايكغيك على 0. اكس ايكال 2 ايكغيك ايكال 0، يعني هي هادي. يعني نجي هنا ونرسم لا طونجون ديالي. نجي هنا ها هي لا طونجون ديالي فين بقات اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فارياسيون. الفارياسيون بقات الفوق، وبالتالي ملي بقات الفارياسيون الفوق فهو يكون طونجون فوق. ها هي الطونجون ديالي، يعني خصني نرسم صافي مزيان. ها هو لا كور ديالي فوق رسمت هاد اللعيبات يعطوك نقطه ديالك. شوف على حسب صا ديبون هاد النقطه اللي عطوك. المهم مشاش لك لو ريبير بزيرو. مزيان رسمت هاد البلاصه وصلت للبلاصه. نجي نشوفوا واحد الاسامبوت. دائما ركز على الاسامبوت هو الاول باش تولي لي بونش بارابول. عندك اسيدي الاسامبوت اوريزونتال ديكواسيون ايكغيك ايكال 0، يعني ايكغيك ايكال 0 من جهتنا حسبنا نتاع الموال انفيني عطانا 0. قلنا سير اف ا بين ان طونجون اوريزونتال ديكواسيون ايكغيك ايكال 0 او فوازيناج دو موال انفيني. وحنا تنعرفوا ان ايكغيك ايكال 0 هو شنو هو لاكس دي زابسيس، ولكن فقط انا نشوف او فوازيناج دو موال انفيني. وفوازيناج دو موال انفيني هادي نديرو بالكحل باش يبان لكم من الفوق. خاصنا ندوزو من الفوق ديال لاكس دي زابسيس ونكتب ليه هنا ايكغيك ايكال 0. صافي نكتب ليه ايكغيك ايكال 0 فهذا. بالنسبه للطونجون بالنسبه للاسامبوت ممكن يكون هنا او لا ممكن يكون هنا. ملي قلت الاسامبوت لاحظوا خليت واحد فيدي هذا هو هذا خصو يدوز فوق وراه مع السبوره ما يساوي داكشي. هنا خليت واحد فيدي. دابا امتى تكون هاد الاسامبوت فوق؟ لاحظوا الاسامبوت هذا هيكون هاد الاسامبوت لتحت الا كان عندك ديكرواسونت، الا كانت عندك الفارياسيون ديكرواسونت او فوازيناج، لان خدامين على فوازيناج دو موال انفيني. وهذا الا كانت كرواسونت ولكن او فوازيناج دو موال انفيني. شنو الموال انفيني؟ شكون اللي عنده كيدير الفارياسيون او فوازيناج دو موال انفيني فهي كرواسونت. شكون اللي عنده الفارياسيون كرواسونت؟ واش هذا ولا هذا؟ طبعا الحال الفوقاني لان هذا عنده ديكرواسونت. مزيان ناخذ الفوقاني. من بعد هاني دراسيت هذا اش بقى خاصنا شباب؟ بقى ليا او فوازيناج بلس لانفيني برونش بارابوليك ديريكسيون لاكس ديزوردوني. لاكس ديزوردوني او فوازيناج بلس لانفيني. هادي فوازيناج بلس لانفيني من لاكس ديزوردوني لا دروات. هادشي كامل او فوازيناج بلس لانفيني. يعني البوزيسيون ديال برونش ممكن يكون ايسي ممكن يكون ايسي. امتى يكون هنا؟ غيكون هنا إلا حسبنا الليميت عند بلس لانفيني عطاتنا اش بلس لانفيني، ولكن بالنسبه ل اف اكس. ويكون هنا إلا حسبنا الليميت عند بلس لانفيني عطاتنا اش موال لانفيني. نرجع ل اف اكس حسبنا عند بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. غيكون الفوق وعطاتنا موال لانفيني. يكون حسب باش بقى لينا شباب الا اننا نصيرو، ولكن خاصنا ناخذ بعين الاعتبار عندنا واحد دو بوان دانفليكسيون. عندنا واحد لابسيس ديالها هو الغاسين ديال دو، لوردوني ديالها حسبتو مشيت حسبتو في لا فونكسيون. كانت عندي لا فونكسيون مشيت حسبت ليماج ديال اف ديال الغاسين ديال دو، خرجت ليا اش الغاسين ديال دو. خاصني نديرو في كالكولاتريس. عينها انت هي كالكولاتريس هاي. عندنا الغاسين ديال دو نديرو في كالكولاتريس. الغاسين ديال دو ايكال شنو هي 1.41. غاسين ديال دو ايكال 1.41. وباين موان غاسين ديال دو ايكال موان 1,41.
41 القاتل. هنا غنمشي لابسيس هذا ديتيرميني الغاسين 1.41 تقريبا. هنا تقريبا جايه ل 1.5 يعني تقريبا 1.5 يعني هنا يعني هو يكون هنا. هذا شنو هو الغاسين ديال 2. حسبت لي انا ليماج ديالو لقيت هو حتى هو ايكال 1.41 تقريبا بقى نفسه يعني 1.41 هي 1.41 ونص تقريبا جات بحال هكا. خاصك ضروري دير لي واحد بوان دافليكسيون هاي فين هي الاولى. الثانيه لابسيس ديالو شحال هو موان 1.41 تقريبا نجي هنا كتب لي موان غاسين ديال 2. من حسبت ليها ليماج ديالها عطاتني هي 2.83 جوج تقريبا جايه ل 3 هاي تقريبا تكون جايه هنا وندير لي الاسقاط ديالو حيت ضروري السي اف خاصو يمر ليا من هاد البوان. عرفتي دابا اش بقى ليا شباب الا انني نصايب ضروري خصني ندوز لاكوغ من هنا شتي حيت نورمالمون هو دايز من هنا اش خاصو يدير خاصو يبقى بحال هكا ولكن جيت لهنا ويبقى لي واحد ميلان يمين باش يمشي عند الاسامبلوج باش يمشي لعند الطونجونت. هنا راه بطبيعه الحال غننزل لاكوغ ديالي عند الطونجونت صافي. انا رسمت الفوازيناج من موالفين حتى الكات كيديرها فهي كرواسون. الوغ من 0 حتى 2 تكون دي كرواسون حتى هي اوتوماتيكمون هو الضارب هنا اش خاصو يدير خاصو يهبط لهاد الجهه ولكن جيت لهنا ويدير واحد الدوره باش يمشي عند لا طونجونت تقريبا داكشي هو هذاك ناضي كناضي. الوغ دابا اش بقى ليا هاي من 0 حتى 2 فهي كديرها فهي ديكرواسونت. بقى لي غير من 2 بلس لانفيني فهي كرواسونت يعني غنمشي عند برونش ديالي صافي. هذا هو السي اف ديالي بالصحه والراحه بوان. فبطبيعه الحال تكونوا فهمتوا ماكسيموم دو ماكسيموم بالنسبه لهاد لا فيديو وبالنسبه لهاد الكوريكسيون ديال الاكزامان ناسيونال ديال واحد ليتود دو فونكسيون ديال الاكسبونونسيال. فكيف العاده ما تنساوش نعملوا واحد اللايك واحد الكومنتير كون زوين وبارطاجيو شي باش تكون الافاده جماعيه. واذا كان شي واحد اول مره يشوف هاد لا فيديو ديال القناه ديالنا فيضغط على واحد البوطونه كاينه لتحت حمراء ويفعل جرس الجرس. كلشي خاصو يفعل هذاك الزر باش نلوح اي فيديو يوصلكم نتوما الاولين اللي تشوفوا الفيديو وحصريا. ما تنساوش بارطاجيو مع لي زامي ديالكم. كيف العاده كان معكم بروف نجم سفيان. نتلاقاو في لا فيديو محسن. فنهايه الفيديو الى اللقاء.